السلام عليكم. مدرسة تعليم السياقة سهام أمنياتي ترحب بكم. رانا مع سعاد في الكراج. ان شاء الله كامل المترشحين اللي يحبوا يجيهم ال créneau صعيب ولا، رانا مع سعاد، دارت سبق لنا ودارت لنا فيديو تاع ال créneau و مجتهدة، حبيت نزيد معاها ال créneau هكذا. يلا سعاد، على بركة الله. نحطوا ال frein. ايه، d'abord كنا درنا اشاره. ودرنا l'embrayage باش جوزنا la vitesse، très bien. دورنا ال volant تاعنا، المقود تاعنا دورناه، très bien. كمية صغيرة تاع l'embrayage، قسمه تبدا تمشي برك، تتحرك السياره، نحبسو. وصلت للنقطة المطلوبه، حبسنا. حبسنا هنا، واش راح نديرو؟ نغيروا الاتجاه تاعنا. بين كي راهي، نعاود نكرر لكم، كي رانا دايرين الوقوف، embrayage، frein، يا اخي دورنا ال volant. دوكا نرفدو رجلينا على ال frein. ايه. و l'embrayage غير بشويه. très bien، ونستناو للاستقامه تاع السيارة تاعنا، très bien، bravo. toujours كي نجو حين نحبسو، نسبق نرمي رجلي على l'embrayage ومن بعد نشد ال frein تاعي ببطء. ما تروحوش من الخوف تعبزوه fort، صح. هنا واش راح نديرو؟ حنعاودو نرجعوها marche arrière. OK. ونديرو clignotant ديالنا à droite. d'accord، دارت الاشاره، خلات ال volant تاعكم، ما تزرزعوش كي توصلوا لهاد la position، خلوا ال volant. قلنا كل ما تحسوا السيارة جرات، نسبقوا نغلقوا l'embrayage، نشدوا ال frein. حنايا هربت لك شوية سعاد، ومن بعد واش نزيدو نديرو؟ بعدك نقلبوا ال volant تاعنا، نقلبوا ال volant. سعاد هربت لها شويه، صنع لها تليفون على بها طروشها، صح. نحبطوا ببطء ببطء ببطء، c'est bon، c'est bon. تحياتي لكم، مدرسة تعليم السياقة سهام أمنياتي ترحب بكم وسلامي لكم.